قالوا علينا واحد الكلمة وشرحها لنا بوصوفه. حنايا ملي كنا كنسخنوا قالوا علينا اليوم، قالوا علينا اليوم غيتعشاو بينا. الحمد لله اللي كيبغي يتعشى بينا حنا كنتغداو بيه. هذاك الحال هاد الكلمة اللي قالوا لينا بقى فيا الحال. وشفت الدراري اليوم شنو دار؟ قالوا اخويا، قالوا بغاو هما يتعشاو بينا، وكاين المغاربة اللي كيبغي يتعشى بهم، اللي كيبغي يتعشى بهم كيتغداو به. الحمد لله، الحمد لله. جمهور، شوف الجمهور المغربي والله ما كاين بحاله قسما بالله. فين ما مشى اللي في المغرب راهم القهاوي عامرين، وراهم الديور عامرين، واللي في الطوموبيلات هما كيتفرجوا في التليفونات. الجمهور المغربي بصفة عامة وخاصة ما كاينش بحاله. وما يجاوبوش. والو. هادشي اللي غنقول لك اخويا، كلشي فرحان، كلشي ناشط. دابا حنا كنهضروا من القلب وكان الله ربي. وانا فرحان. هو هو.